شخباركم شباب؟ اليوم رجعنا لكم فيديو بس شوي غريب، مو reaction ولا ردة فعل على اي شيء. اليوم راح ابدي سلسلة vlogs او تصوير حياتي اليومية. اليوم يوم جمعة، صلاة على النبي. رايح على صديقي احسان، عنده مشكلة في حاسبته، واشوفكم هناك. راح اصور شوي من الطريق، اشوفكم هناك. وصلنا يم احسان، هسه راح نعايش المحل نشوف ايش يسوي. يا شباب، هنا جينا المحل، يريدون يطردوني. زين، اول ما جيت بعدني كل شيء مسوي، يريدون يطردوني. زين، هاي graphic card هسه نسوي upgrade، بس هذا حسام يريد يطردني على الفيديو، يريد يطردني، ما يريدني انا اجي، يقول لي مقصر وما ادري شنو. اي لا مقصر. بس اي شباب، رحت شيكاغو. لا مو هاي حطيت vlog، هسه كل شيء حسويه حينزل على اليوتيوب. رحت اقدر اشغل هذا، شوف النار، شوف النار. بس شوفوا شباب، شوفوا شوفوا اللبس مالته، هو بالجيش كان، هسه رجع. ايش قاعد تشرب صديقي؟ Red Bull. Red Bull. يعطيك جناحات، طير صديقي. يلا شباب، بس ناكل ونرجع لكم. البنزين. شباب، جيت يم حسان، ما شاء الله ال setup حلو مالته. ايوه، هاي السلام. دا شوف الغرفة، هاي السيارة هنا عنده الميكروفون، عنده هنا الوحش. حسان، ايش راح تسوي لنا اليوم؟ شوف هاي الماكينة مالتي، هاي اطبع بيها، اسوي بيها تيشرتات وهاي السوالف. شوف هاي التيشرتات عندي هنا، اسوي ديزاينات. حلو والله. والسوالف. شوف. والله خوش شغل. تعال شوف هاي، هاي طرزتها، هاي طريقة السباق. شوف الطريقة السباقي. هاي. شوف شوف، ما شاء الله، لا شغل صراحة يعني 10 من 10 الشغل. اي. للجندي اللي شو اسمه. شو راح نسوي؟ PTSD. لا. الفيديو. اليوم شباب راح اسوي لكم reaction video، okay؟ reaction video fire، 10 من 10، 10 10 ترى 10 10 10. صدقوا. okay. صدقوا. اليوم راح نسوي على شوي فيديوهات مضحكة، يعني نريد نضحك اليوم. The next day. السلام عليكم شباب، رجعنا لكم فيديو جديد. رايحين للشغل على يوم سبت، يوم السبت لانه الشغل هواية، وانا كالعادة الشغل متأخر مثل كل مرة، لازم متأخر. بسم الله. شوية مطر اليوم، بس حلو الجو عاد، شوية بس بمطر. اليوم اروح اغسل السيارة، ما اعرف اذا يصير بعد مطر لو بعدها تمطر لو توقف. أشوف. نروح ويا محمد، اروح اغسل السيارة، لانه مثل ما تشوفون، ما اعرف اذا تشوفون يعني كل شيء بين السيارة ولا لا، بس يعني حيل تعبانة، هواية وصخة بالجو، هواية اغراض جو لازم اشيلها، يعني مستحقة، يعني بين قوسين مستحقة غسل، مستحقة كلش مستحقة. فاروح هسه واعود اشوفكم هناك. خلصنا تقريبا تنظيف السيارة، بعد هذا قدامنا يطلع، ناخذ مكانه. اقول احنا خلصنا، بس يعني مو 100%، بعد نكمل السيارة تنشف. مع الاسف هاي ال car wash ما بيها مكان او ما بيها هواء، عم ينشف السيارة، فلازم شنو؟ لازم نحطها بمكان على مود تنشف. شباب. يلا. عندي معكم محمد مصري. محمد المصري. يعني احلى مسا عليكم يعني. تنظيف عربيات اليوم. والله بصوا، الواحد مصري وقلب عراقي والدنيا كلها دخلت في بعضيها. شلة العراق كلها أحسن ناس. الحتة اللي تحت دي. دلوقتي عندنا ال anti fog. يعني ايه؟ يعني تنظيف لمعة يعني. يعطي لمعة يعني. محمد 90% عراقي، بس ناقص يحول الجنسية ويصير عراقي. والله. محمد يساعدنا يسوي الجامع. أنا على السريع هنا نمسح، خلصنا تقريبا. سيارة وسخة يا محمد. جدا. ماكو هيك يعني. السيارة وسخة على الآخر. صار شهر، شهرين، 3 اشهر، ايش قصرنا ورايحين؟ اخر مرة وياك رحت. تقريبا رحنا من سنتين اصلا. ما يكذب. يعني صار فترة كلش هواية، نحاول يعني على السريع نسويها ونطلع من هنا. نريد نبقى اليوم كله. كل الزيت. وهيج تقريبا خلصنا تقريبا، بس يعني السيارة من جوا 1000 مرة انظف، 1000 مرة. بس المشكلة وين؟ انه يعني نظيفة بس بعدها وسخة. هذا المكان اللي احنا نبيه يعني صراحة مو كلش، وما عندنا اماكن احسن من عنده حاليا. نشوف اذا بالمستقبل نلاقي مكان احسن، بس على الاقل السيارة ريحتها طيبة، الجامات عاشت ايده محمد، 10 من 10 جامات يعني. هنروح بمحل يبيع اغراض مال السيارات، وتقريبا مو اغراض سيارات، اغراض عامة، بس نروح هناك واكمل لكم الفيديو. ما اعرف ليش راح بنهاية العالم يسوي park هناك. باع باع وساخة، باع شلون؟ شوف ايه ده؟ والله شوف هاك عدسة طالعين من car wash يلا على الاقل من جوا نظيفة. هاي ما ترفع، لازم نشتري شو اسمه، لازم نشتري غراض نسويها لو عندي لو عندك. متى سالفة متى تنفع هذه؟ okay الكفرات ماكو. اقول لك دول شكلهم حلو مو؟ شغال شغال والله عشق شكله يعني مو تعبان كلش. كل شيء يشتغل. هسه لقينا وحده تقول لي انت ليش قاعد تصور؟ ليش ما اصور محلات؟ هذول يبقون يحجون. هسه صور هسه واحد واحد. نشوف هنا المفروض هنا اذا شايليها بعد هنا. اي okay بس مو هو كان عندهم كلش هواي. على الاقل اسعارهم يعني شوي معقوله. انت يا لون تريد اذا تلقي. I might pick something black. اكو هذا ازرق واسود. بس تبقى بعد انت مالت ال quality شلونها بعد؟ Yeah. اكو هذا الاسود وهذا شو اسمه؟ هذا شلون ليش دبها؟ هذه الزمن مالت ال quality شوي حلو. شنو مالته؟ عبالك مو cotton، لا ما اعرف شوي حلوه. لا قطن. قطن؟ زين ايش عندك بعد؟ هاي نفسها، هاي هنا تحطها وتروح تصيد عند الغزال، ما يشوف انت موجود. جماعة الصحراء. يا جماعة صاحبنا هنا اللي يسموهم العنق الأحمر، العنق الأحمر هنا عندهم غراض يعني. لا، مش وحش لا. شفت انا هذا، بس بعد مالت شلونه هذا حلو، مالت ال polyester. مو قطن. اي دا اقول شوف هذا اللي فوق هنا خلصان تقريبا الاسود. ليش؟ ها فاتحين اصلا جماعتنا كلهم بولستر، كلهم polyester. Same thing. ايه، اتوقع بس دول الموجودات هنا. كيفك انت بعد اذا تريد تغيرها لو انت مش هتشتري واحد؟ يعني تسبتي تقدر ترجعها وراها. الحلو هنا يعني تقدر ترجعها ورا فترة، ما تعجبك تقدر ترجعها، مو شيء. جيب. بقى انت اللون، اكو الاسود والازرق، اكو الاسود وحده، اكو الاسود و tan. اسود و tan شوية حلو، بس tan يصير وسخ بسرعة. اه صح. والله هذا الاسود tan حلو شكله. انا عايز اجيب اسود تاني عشان العربية من جوه. ها، قصدك اللون ما يصير كلش mismatch، ايه. العربية من جوه معظم الباب، ها؟ ايوه، الباب تاني. في صدق يعني هم يفتهم، الاخ هم يفتهم. شوف هنا ايش عندهم بعد، والله غراض هذول كلهم كل ما اجي اشوفهم نفسهم، ما يتغيروا، ما حد يشتريها، نفس الشيء عارفين اياها. عندهم جفوف عندهم. شباب، عندنا رينكس. شنو هذا؟ شو يسوي؟ Extreme hydro slickness. بسرعة تزحلق عدل. ترجمة. بس تحطها تزحلق.